صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ Bon dimanche. نهار الحد اختي ما كاين ما يدار والله، القنطه وداك الشيء، وانا جالسة غير في الدار. هذا النهار بغيت نتيستي معكم دوك الحويجات اللي شريت من اكسيون، من شي ان، نوريهم لكم. بحال هادو الشفار magnétique سميتو بالهند، كيلصقوا بالهند. غادي نتيستي هذا. هادو les goguettes باش ديري فيهم ماسك لليديدات، هادو تاع الرجيلات شريتهم من شيين. هادو عاود باش يبيضوا السنين. هاد ال set هذا باش ديري gommage، المهم ديري soin للشنايف. هذا dentifrice بالخرقوم، وهذا ال gloss ديال شيغلام اللي كاين في الشنايف، غادي نشوفوا واش بصح ولا لا. وهذه un appareil كيدير الماساج للعينين والوجه. غادي نحاول نتيستي معكم هذا النهار هادشي كامل، وغادي نصور عاوتاني. كان باقي لي ال colis ديال البارح. البارح صورت لكم غير la commande ديال شيين، مازال ما حطيتها، غادي نحطها، مازال ما مونطيتها ولا ما قدني الوقت. بقيت لي la commande ديال Beauté Privée، وهنايا واحد الحويجات شريتهم من اكسيون. ديك المرة ما وريتكمش نهار مشيت، نهار الخميس ولا الاربع اللي مشيت. Voilà، نوريكم هادشي فيديو مور فيديو ان شاء الله. غادي نبدا باول اكسيون ونكملها بال test ديال هاد الحوايج، ونعطيكم رايي فيهم، واش تشريوهم ولا ما تشريوهمش. الا كانوا ملاح ننصحكم بهم، الا ما كانوش كاع ما تضيعوش فلوسكم فيهم. صافي، يلا تلاقاو في الفيديو اللي مور هذا. والبنات، انا كنت صورت لكم شحال من test ديال les produits، ها ما صورتهمش كاملين والله الا عكس تيستيهم كلشي هذا النهار. المهم درك غادي ندير شوية الضرا وغادي نمشي نتفرج المسلسل الجديد ديال مهند. Déjà تفرجت الحلقة الاولى، ما قنعتنيش، وبغيت نشوف الحلقة الزوجه، غادي نحكم عليه صراحه. ومع سيرينا ساركاي، اه لا، احسن ممثلين في تركيا صراحه، ولكن اختياراتهم ديما ما كتعجبنيش اختياراتهم في المسلسلات، كيختاروا سيناريوهات كاع ماشي زينه. المهم يلا نديرو الدرا ونمشيو نتفرجوا المسلسل. اختي غادي ندير هاد الدرا ديال اكسيون، هذا كيدار في ال micro-ondes في 4 دقائق، غادي يوجد فيه الساعة خفا دربا. وغادي هو ال micro-ondes غير راكم فوق ال micro-ondes هكا، نريقلو 4 minutes، oui 4، ندير 4 minutes هكا، صافي خليه يطيب. نوجد هذه، كنت شريت هذيك المرة بكره ديال الميكا، خفتي غادي تبرد شويه، غادي نديرو فيه. المهم غادي نغسلها ونديرو فيه من يطيب الضرب. المهم اختي، هو الضرب ديالنا وجد، الدخان hop، نوجدو نحلوه بالعكس، جوج كنوته بالعكس بحال هكا. هنا اللي تحرق، معليش، كيعجبني ملي كيكون محروق. اللي درت واحد الكارت لتحت، لحقت اختي هذه ديال البيدويه ديال الميكا، بخاف اختي جات نيشان، جات عامرة والله، جات عبار. تحرك شوية mais معليش، j'aime beaucoup. حامي. المهم يلا نمشيو نتفرجوا. ولا اختي مشيت درت النظاظر اختي، حقاش اختك عورة myope، ما كتشوفش من البعيد. Senesi de çok yaşasın değil mi damat? Hı? Babaannem Seher. Anne. Ya şimdi konusu da açılmışken şimdi psikolog olunca nasıl oluyor? Siz ilaç yazabiliyor musunuz yoksa? Ya saçma salak sorular sorma, hadi yemeğini Ya ye. ne var ya, hemen ben ilaç yazabiliyor muyum yazamıyor mu? Onu merak ettim ya. İlaç mı yazdıracağım?